كاين 3 ديال الناس في المغرب كيربحوا اكثر من 366 مليار في الشهر، وكاين 40% ديال الناس يعني 14.4 المليون المغاربه كيربحوا قل من 2900 درهم في الشهر، يعني قل من 100 درهم في النهار. واش عرفتوا الفرق بين الجوج؟ هادو سي دي زونتربرونور مقاولين، وهادو سي دي سالاري موظفين. اليوم جيت نعطيكم 16 سبب علاش خاصك ضروري تكون مقاول في 2021. قبل ما نبداو نعطيكم لا ديفينيسيون ديال ان انتربرونور. ان انتربرونور سي اون بيرسون، هو شخص عنده اون فيزيون كي اوركستر لو طون دي جون، الوقت ديالهم، المهارات ديالهم، لور كومبيتونس اي لور ارجون، فلوسهم، pour rendre cette vision réalité، باش يرجع هاد الرؤيه ديالو اون رياليتي. هادي احسن ديفينيسيون ديال انتربرونور. با دو بيستون، كلشي كيدار بارم ايغال، كاين ان مارشي، كاين اون اوفر، كاين اون دوموند، و tu es payé en fonction de ce que tu vaux vraiment في المارشي. انت شنو ساوي؟ لنفترض انت عندك ريستورون وانا عندي ريستورون، انت كطيب احسن مني، واخا انا يكونوا عندي المعارف ديال العالم كامل، واحد الوقت غيتقاضاو ولا لا كاليتي عيانه وانت غتربحني. tu es payé en fonction de ce que tu vaux vraiment. المارشي هو اللي كيديسيدي ولي كليون سي او كي ديسيد. لنفترض مثلا فيسبوك حل المشكل المليار ديال الناس، الملايير ديال الناس، دونك لا سوسيتي ولات ملتي ملياردير. ونقطة أخرى مهمة، 86% ديال لي مليونير في العالم ils sont self made، يعني هما اللي بداو الثروة ديالهم، ماشي خلاوها لهم والديهم. لارجون ني با اون بارير، الفلوس ما عمرهم كيكونوا حاجز باش ما تبداش البروجي ديالك. خير دليل على هذا كاين دي فون دانفستيسمون من الموين اوريون جايين من المشرق باش ينفستيو فلوسهم في المغرب، كيقلبوا غير على مقاولين عندهم افكار ومطبقين دوك الافكار وغادي ياخذوا الفلوس. ما عمرك تقول خاصني الفلوس باش نبدا. ان انتربرونور كيفكر لون تيرم، في المدى البعيد. ان سالاري كيفكر كور تيرم. شنو كيعني هادشي؟ ان سالاري كيقول لك بغيت دابا نسافر، دابا بغيت كريدي كونسوماسيون نشري ايفون، دابا بغيت كريدي ايموبيلي نسكن في ابارتمون، بغيت دابا دابا دابا. في الاخر الشهر خصني نتخلص. ان انتربرونور لا، عنده اون فيزيون لون تيرميست، كيفكر 10 15 20 كيقول غنضحي دابا بالبليزير ديال دابا، ولكن من هنا 10 سنين 15 عام غادي نبدل حياتي. بيرسون نو بو تو فيغي، ما كاين حتى شي واحد يقدر يجري عليك. الشخص الوحيد اللي يقدر يجري عليك هو انت. il est moins risqué d'être un entrepreneur qu'un salarié. بزاف غيستغرب. كاين ريسك كثر تكون موظف على تكون مقاول. علاش؟ احسن مثال هو شنو طرا في الكوفيد، لا بيريود ديال كورونا. شفنا بزاف ديال لي بيلوت ديال لي كوموندون دبور بلا خدمه. هذاك الشخص حياته كامله هو كيعرف يسوق غير طياره، خدان ديبلوم حياته كامله ضايع على داك الديبلوم باش يسوق ديك الطياره. واحد النهار لقى راسو بلا خدمه، شنو غيدير؟ دونك خدان ريسك ويفا باي لي بوكاسي ديال داك لو ريسك حياته كامله. من كوموندون دبور كيشد 600,000 درهم في الشهر، 60 مليون 40 مليون 30 مليون الشومور. دونك كاين ريسك. تو نا با ايتر ان جيني، ما كتحتاجش تكون عبقري. tu peux toujours recruter des génies. تقدر ديما توظف ناس عبقريين. الحاجه الوحيده اللي خاصك تكون كتفهم فيها هما الناس. نعطيكم مثال، كتلقى بعض الخطرات شخص كان مدير ديال شركه ديال مناضه، شويه ولا مدير ديال شركه ديال الفوسفات، شويه مدير ديال شركه ديال التليكوم، شويه مدير ديال شركه الطيران. داك الشخص ماشي كيفهم في هادشي كامل، هو كيفهم في حاجه وحده اللي هي الناس، كيماناجي لي زيغو ديال الناس وكيعرف شكون امبلويي لإنا بوست. الحاجه الوحيده اللي خصك تكون كتعرف كون ريكروتي، كي ريكروتي، امتى وشكون اللي غتريكروتي لإنا بوست. واحسن كتاب كنصحكم تقراو هو How to Win Friends and Influence People. هذا الناس بزاف كيعرفوه. لاميليوراسيون كونتينيو، خاصك ديما تطور نفسك، ما كتبقاش انت هو انت. كنتي مقاول وكانوا عندك ديفيس، كنتي كتشرب، كنتي كتكمي، كنتي كتفيق معطل. الا بغيتي تكون كومبيتيتيف في العالم ديال المقاوله خاصك تقطع داكشي. خاصك اميليوراسيون كونتينيو، ديما تطور دائم دائم دائم. خاصك تبقى غادي وكتطور نفسك. مثلا واحد كيدير البودي بيلدينغ، كيتريني، كيدفع الثقل، كينوضوا ليه دي موسك،
واحد اخر كيدير الناطاسيون، الله يدير ليه دي موسك اللي ما كاينينش عند مول البودي بيلدينغ، حيت هذاك وصل لو كور ديالو لواحد الحاجه اللي مول البودي بيلدينغ ما كيوصلهاش، قاص دي موسك اللي الاخر ما قاسهمش. ديما التطور الدائم. باش تكون ان انتربرونور خاصك تطور نفسك، تو ديفلوب طون انستان دو سيرفي، كتطور غريزه البقاء اللي فيك. غنعطيكم مثال، ان ليون سوفاج و ان ليون فان زو، في حديقه سبع سوفاج وسبع فان زو. هذاك اللي كاين في الحديقه كياكل على دوموند، كاين في واحد لا زون دو كونفور، في واحد القوقعه مرتاح، كيعطيوه الماكله، كيعطيوه يشرب، مخبيينو على المشاكل، ما اتاكيه حتى شي واحد. اما هذاك اللي كاين في الغابه اليوم يقدر ياكل غزاله، يومين يقدر ما ياكلش، نهار الرابع يقدر ياتاكي زرافه، يقدر ياتاكي اون جيراف. كل نهار كيديفلوبي لانستان سيرفي ديالو. الا داك السبع اللي كاين في لو زو شديناه وحطيناه في الغابه، واش غادي يعيش؟ ما غاديش يعيش. هذاك السبع اللي في لو زو هو السالاري، كلشي موفر ليه، وهذاك اللي في الغابه هو المقاول، كل نهار الجديد. الاسلام اي لونتربرونيا. في الدين ديالنا الاسلامي وفي السنه النبويه الرسول صلى الله عليه وسلم كان تاجر، امنا خديجه كانت تاجره، يعني كانوا مقاولين. عده صحابه كانوا تجار، منهم ابو بكر الصديق، سعد بن ابي وقاص، عمرو بن العاص، ابو طالب، كانوا بزاف. وبالفلوس ديال ابو بكر الصديق تعتق سيدنا بلال من العذاب. tu es payé pour ta valeur et non pas pour ton temps. كتخلص على القيمه المضافه اللي كتزيد، ماشي على وقتك. ماشي 8 12 2 6 خصك تبقى في البيرو، لا، خصك تخلص على القيمه اللي كتزيد. انا نعطيكم مثال، مثلا شخص هو احسن واحد كيمسح الارض في ماكدونالد، احسن واحد كيمسح الارض، ولكن شنو هي القيمه المضافه اللي كيزيد لماكدونالد؟ ما غيتخلصش على ديك القيمه، حيت في المارشي داكشي اللي كيعرف يدير ما عندوش قيمه. مثال اخر، مثلا انت عندك ان سونتر ديال الماساج كيديروا الماساج، كل كليان كدير فيه نص ساعه باش دوز ليه الماساج، جاو عندك 5000 دقه واحده، كي غدير دوزهم؟ ما يمكنش، محدود ب 24 ساعه. اما مقاول يقدر يخدم 120 ساعه في 24 ساعه. الا وظف 15 لواحد اون ريكروتون 15 بيرسون كي ترافاي 8 اور باغ جور، يخدموا 8 سوايع في النهار. لا ليبرتي، الحريه، تو ليبر دو شوازير، كتختار فين تعيش مع من تعيش، شحال تربح الفلوس انت اللي كتختار فين تداوى، لي سوان ميديكو ديالك، كتختار ليدوكاسيون لولادك فين تقريهم مع من تقريهم. انت تو ليبر دو شوازير ملي كتكون انتربرونور. ان انتربرونور ني با ايغويست. مقاول ما كيكونش اناني، ما كيفكرش غير لراسو، ماشي بحال ان سالاري كيفكر غير لراسو والصالير ديالو. نعطيكم مثال باش توضح الفكره. مثلا شركه كتربح 100 مليون ديال الدرهم، في ديك 100 مليون ديال الدرهم مول الشركه كياخذ دي ديفيدوند على ديك 100 مليون. يقدر تكون غير 2 المليون من 100 مليون، وديك 98 مليون اللي شاطت كتمشي للخدامه، كتمشي لي فورنيسور، كتمشي للاقتصاد، كدور في الاقتصاد. ناس اخرين كيستافدوا من ديك 98 مليون، هو راه واخد ديالو، وي واخد بزاف د الفلوس، ولكن الاغلبيه ديال الفلوس راه مشات للشركه ومشات ليكونومي. اما سالاري راسي يا راس، سي كوم سي تو براتيك ان سبور، بحال كتلعب واحد الرياضه. خاصك تكون ديسيبلين، خاص تكون عندك اون هيجين دو في مزيانه كيف ما قلنا قبل. خاصك تفيق بكري، خاصك تاكل مزيان، خاصك تنعس بكري، خاصك دير الرياضه باش الجسم ديالك يصبر معاك في الضغط، حيت انت غتواجه الضغط. بحال ان سبور خاص يكون عندك ليسبري ديكيب، حيت بوحدك ما تقدرش تربح، خاص يكون معاك فريق. تماما بحال الرياضه، بحال الباسكيت، بحال الام ام ا، بحال البوكس، بحال البوكس تاي. واخا كتشوف مثلا ان بوكسور كيبوكسي راسو في الرينغ، ولكن راه موراه كاين نوتريسيونيست، كاين كوتش مونطال، فرقه هي اللي كتدفع داك البوكسور باش يطلع للرينغ ويربح. يعني خاص يكون عندك ليسبري ديكيب، وخاص يكون عندك ليسبري سبورتيف، خاص تكون عندك الروح الرياضيه، مره كتربح ومره كتعلم. ماشي بحال ان صلاغي اللي كتكون عنده اون غودوندونس، كيبقى يعاود نفس الحاجه يوميا، كيطيح في واحد الازمه ديال العمل، ما كيديفلوبيش لا كرياتيفيتي ديالو، ما كتكونش عنده ديك السعاده. عارف من هنا
3 شهور 5 شهور 6 شهور غيلقى راسو في نفس البيرو في نفس البلاصه كيدير نفس الحاجه. الا زاد راه ما كيزيدش في النيفو اكسبونونسيال. السعاده كتكون عندك اون جوا تربح فلوس بزاف، تكون عندك اون جوا تعاون الناس بزاف. كنرجعوا ليكزامبل ديال سيدنا ابو بكر، كون ما كانوش عنده فلوس ما كانش غادي يقدر يعتق سيدنا بلال اللي ولا مؤذن في الاسلام. دونك سي اون جوا بدوك الفلوس اللي شديتي بالونتربرونيا ديالك كتعاون بهم الناس بزاف، وكتكون عندك اون جوا دو تو سورباسي، تفوت النيفو اللي نتايا مفيكسي في عقلك تقدر تفوتو. كاينه اون جوا تو كونتريبيو ا لومبلوا دو طون بيي، كتعاون الناس يخدموا. مثلا انا في البروجي اللي خدام فيه بدينا بينا جوج، دابا وصلنا 35. سي لو ميور جو اوكيل تو بي جوي، هو احسن لعبه تقدر تلعب. مثلا الناس اللي كيلعبوا جي تي ولا كيلعبوا كول اوف دوتي ولا كيلعبوا كونتر سترايك عارفين كاينين دي نيفو. كاين النيفو الاول كيكون ساهل، النيفو الثاني كيبدا يصعب، الثالث الرابع تقدر تخسر خاصك تعاود. لونتربرونيا نفس الحاجه، كاين التحدي. كل نيفو كتطلع خاصو شخص جديد منك يبان في هذاك النيفو. يعني ما كايناش اون روتين كتبقى تعاود كل مره كاين نيفو، غير هو هاد اللعبه هي اللعبه ديال حياتك وانت هو البطل ديالها. في كل عائله كيكون شخص واحد كيبدل المسار ديال كاع لي جينيراسيون اللي جايين، شخص واحد. وكنتمنى من القلب ديالي ان هاد الشخص في عائلتك يكون هو انت. كان معكم عزيز نوفل وكنتو في قناه مدرسه الحياه.